السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال على موقع www.exomaro.com. اليوم غادي نشوفوا تيوريم دو لا انرجي سينيتيك دون ان ريفيرونسيال نون غاليليان. الحصة اللي فاتت شفنا غاليليان، دابا غادي نشوفوا نون غاليليان. كما العادة نحطوا لو كونديسيون ديالنا، ها هو هذا كما كتشوف انك تكتب التيوريم ديالنا ديال ريفيرونسيال نون غاليليان، كتكتب على شكل انرجي سينيتيك الاشتقاق ديالها بارابور ا ار نون غاليليان كيساوي لا بويسونس ديال لا سوم دو فورس بارابور ا ار نون غاليليان زائد لا بويسونس ديال لو فورس دو ترينمون بارابور ا ار نون غاليليان. راه كاين شي وحدين كيزيد زائد لو بويسونس دو لا فورس دو كوريوليس. لا فورس دو كوريوليس كتانولا ما كتكونش هنايا، صافي ركز معايا، عمرك تحط لا فورس دو كوريوليس صافي ما تزيدهاش، يعني عندك لا بويسونس دو لا فورس دو انترينمون و لا سوم دو فورس. صافي هادشي اللي عندنا. غنشوفو كيفاش ديمونطريوها كما العاده. غنديرو لا سوم دو فورس شحال عندنا كيساوي لا سوم ديال الفورس، لا نديرو بويسونس، نبداو بالبويسونس دو لا سوم دو فورس بشويه علينا باش نستنتجو لو بويسونس هكا. لو بويسونس دو لا سوم دو فورس شحال كيساوي؟ كيساوي هاد لا سوم دو فورس، هادشي راه درناه بالنسبه للبويسونس فوا في دو ام بارابور ا ار نون غاليليان، يعني هنا ار نون غاليليان يعني لا بويسونس نون غاليليان. الوغ غادي نشدو هاد لا سوم دو فورس هنايا. اش كيقول لنا نيوتن؟ كيقول لنا ان هادي كتساوي ام في ا دو ام بارابور ا ار غاليليان. صافي كيقول لنا لا سوم دو فورس كتساوي ار غاليليان، ولكن حنا ما بغيناهاش بار غاليليان، بغيناها بار نون غاليليان. صافي يعني كتساوي ام في لاكسيلاسيون ا بارابور ا ام دو ار غاليليان زائد ام ا دو انترينمون plus m de A de Coriolis. صافي d'entraînement et Coriolis. سي بيان. الوغ شحال كتساوي لنا هادي؟ صبر نمحيوها تيوريم ونكتبوها مزيان. de Coriolis, l'accélération de Coriolis de m par rapport à الوغ شحال كيساوي لنا هادشي؟ قلنا كتبناه لا سوم دو فورس وكذا. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ام، هذا ام فوا اش كيساوي لنا لاكسيلاسيون بارابور ا ار غالي نون غاليليان؟ كيساوي لنا الاشتقاق. نديرو هنا كيساوي لنا الاشتقاق ديال لا فيتاس ام بارابور ا ار غاليليان على دي دو تي الكل بارابور ا ار نون غاليليان عفوا نون غاليليان. صافي شحال كتساوي لنا هادي ام ا بلس ان، يعني كتساوي لنا ناقص لا فورس دو انترينمون ناقص لا فورس دو كوريوليس. صافي لان عندنا ان لا فورس دونترينمون شحال كيساوي ناقص ام اكسيلاسيون دو انترينمون، يعني الا ضربنا الناقص هنا غتولي بلس، وعندنا هنا بلس موان عوضناها بهادي. سي سامبل هادشي اللي درنا. صافي ما درنا والو، هادي عوضناها بالكونديسيون ديالها، هادي عوضناها بهادي، هادي عوضناها بهادي، هادي زائد. صافي الوغ دابا اش غنديرو؟ غنحاولو نجيبو هادو لهاد الجهه الاخرى باش نخدمو، يعني نكتبو لا بويسونس، يعني البويسونس شحال غتكون عندنا البويسونس بعدا؟ البويسونس ديال لا سوم دو فورس ديال ار نون غاليليان شحال كتساوي؟ كتساوي لا سوم دو فورس شحال لقينا كتساوي لا سوم دو فورس؟ كتساوي هادشي كامل، يعني لا سوم دو فورس نعوضوها بهادي ام عامل على دي دو في ديال ام بارابور ا ار على دي دو تي على ار نون غاليليان ناقص اف لا فورس دونترينمون ناقص لا فورس دو كوريوليس. صافي فوا اش فوا لا في ام، ما تنساش فوا في ام بارابور ا ار فوا في ام ديالنا. الوغ دابا غادي نشرو ونجيبوهم من هنا باش نعرفو هنا، يعني ان لا سوم دو فورس بارابور ا ار شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ام لا ديريفي دو في دو ام بارابور ا ار على دي دو تي
par rapport à R fois D de V. غنشرو ديك V de M par rapport à صافي. وهادي غنعاودو نشروها ناقص F de Coriolis fois V de M moins F de Coriolis fois V de M par rapport à ما درنا والو، غير نشرنا هادي ضربناها هنا وهادي ضربناها هنا وهادي ضربناها هنا، هادشي اللي عطاتنا صافي. الوغ دابا شنو كنشوفو هنايا شوف لي معايا هادي لا فورس دو هاد لا فورس هذا ديال كوريوليس، شحال كتساوي لنا لا فورس دو كوريوليس؟ الا جينا نشوفو هنا لا فورس دو كوريوليس شحال كتساوي؟ لا فورس دو كوريوليس شحال كتساوي ناقص ام في لاكسيليراسيون دو كوريوليس، ياك شحال كتساوي ناقص ام. عوض لي الاكسيليراسيون دو كوريوليس خاص تكون حافظه، سي سامبل. يعني ناقص ام شحال هي؟ جوج لامدا غاما برودوي فيكتوريال فيتاس ام بارابور ار زد برودوي فيكتوريال فيتاس بارابور صافي. هادي هي كتساوي لنا جوج عامل على غاما برودوي فيكتوريال فيتاس دو ام بارابور ار. سي بيان. واشنو عندنا هنايا؟ سي بيان هي هادي. يعني اشنو فاش ضربنا هنايا هاد القيمه هادي، حنا بغينا نشوفو هاد القيمه شحال تعطينا. يعني تعطينا ناقص ام جوج عامل على غاما برودوي فيكتوريال في دو ام بارابور ا ار، ياك فوا في دو ام بارابور ا ار. اشنو كنشوفو؟ في دو ام فوا في دو ام، يعني انا هذا كيمشي للزيرو، يعني هاد الكونديسيون هادي كتمشي للزيرو صافي. شحال كيساوي هذا؟ هذا راه كتساوي لا بويسونس دو فورس ديال الكوريوليس. لما كتشوف ان لا بويسونس اش كتساوي؟ لا بويسونس دو فورس كتساوي لا فورس ها هي فوا اش فوا هنا ناقص نزيدو ناقص فوا لا فيتاس ها هي ناقص كتساوي هذا اللي مشى لنا للزيرو. فهمتوا علاش هادي مشات للزيرو؟ سي بيان لان عندنا فيكتور في فوا في راه عطينا صفر. هذا نجيبوه لهنا شحال تعطينا؟ puissance de la force F par rapport à R. هذا نجيبوه لهنا تولي زائد le force d'entraînement fois V de M par rapport à R. R galiléen référentiel galiléen. اشنو عندنا نديرو هكا؟ هذا اللي ناقص جبناه لهنا شحال بقى؟ كتساوي M على دي دو في دو صافي. دابا بانت ياك على دي دو تي بارابور ار فوا في دو ام بارابور ار. هادي اش عندنا؟ هادي لا فورس دونترينمون فوا لا فيتاس هو البويسونس، يعني ان البويسونس اف بارابور ا ار زائد البويسونس ديال لو فورس d'entraînement ياك اش اخر شحال كيساوي لنا؟ هذا راه فورس شحال كيساوي لنا ام فوا هذا الا دخلنا شحال يعطينا؟ هذا راه عندنا في دو ام بارابور ا ار وهنا في دو ام بارابور الا دخلنا هذا يعني غادي يولي لتحت بارابور ا 2، يعني غادي يولي كما قلنا غادي يولي على شكل دي على دي دو تي. نديرو هكا على دي دو تي. هنا غادي يكون تحت جوج لاننا ندخلو في ام كونستونط تدخل هاد ام تدخل وهادي في او كاري تساوي او كاري دو ام بارابور وهنا سي سامبل صافي. وهاد الدخل سي سامبل راه باين. هاد الدخل راه كيساوي دي على دي دو تي على انرجي سينيتيك. هذا راه انرجي سينيتيك ام على في او كاري على واحد على جوج راه انرجي سينيتيك دو ام بارابور ا ار. سي تري ها حنا استنتجنا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه لميكانيك دو بوين ماتيريال.